لا إله إلا الله محمد رسول الله. نهى وهنا مسلمة صالحة. المنزل نعمة، لكن البيت أثمن إذا ملئ بالمشاعر الصادقة. السلام عليكم، انضموا إلينا اليوم لنطبخ معا. شكرا لأنكم معنا، استمتعوا. الطهي مع أمي له حنين خاص، ولا زلت آخذ الحكمة منها، فاللهم احفظ آباءنا. الوصفة الأولى دجاج مقلي بالكريمة. تعاونت قطرات. آلة طبخ الأرز تساعد كثيرا، أنصحكم بها. الوصفة الثانية دجاج مقلي مقرمش. بسم الله. الحمد لله. هيهي. النعم لا تحصى، فقط تذكرها. أن نكون شاكرين هو السعادة، فالحمد لله والشكر له.